السلام عليكم ورحمة الله. نشوفوا الدرس الأول في أوتوكاد، وكنتمنى أنكم تدعمونا بلايك وتحفزونا أكثر، وكنتمنى ينال الإعجاب ديالكم. دونك عندي البروميي كوموند اللي هي لين، إما كنختار لين هنايا أو كنطابي سيغ كلافي ال كتعطيني لين. فوالا عندي سبيسيفي البروميي بوان اللي هي هذه، دونك كناخد باغ اكزومبل 10. فوالا عندي الدوزيام اللي هي 20. فوالا هنا ناخد مثلا 30. هذه هي لا كوموند لين. ونشوفوا الدوزيام كوموند اللي هي بولي لاين، ونشوفوا الفرق ما بينها وبين يعني لين. فوالا عندي 10 20 30. فوالا ماشي مشكل، ما تكرياش، ماشي مشكل. دونك عندي لين و بولي لاين. نوريكم الفرق ما بين لين و بولي لاين. الا لاحظتوا معايا لين بغيت سيليكسيوني باغ اكزومبل هاد لوبجي كامل، خصني ندير لا سيليكسيون لوبجي كامل. باغ كونطخ بولي لاين اون فوا غير كنتوشي جزء من هاد بولي لاين هذا كيتسيليكسيونا كامل، دونك عبارة عن اوبجي كامل. فوالا باغ كونطخ لين مجزء، يعني كيكون مجزء لين لين لين. فوالا هذا هو الفرق ما بين بولي لاين و لين. ندوزو للتروازيام كوموند اللي هي سيركل، وعندنا فيها بزاف ديال لي شوا. دونك عندي بروميي اللي هو سونتر غايون. دونك سونتر غايون سبيسيفي لو سونتر، باغ اكزومبل هذا هو السونتر، الغايون ديالي 2. فوالا هذه هي السيركل ديالي. ندوزو للدوزيام اللي هي سونتر ديامتر. سونتر ديامتر باغ اكزومبل خدينا في الديامتر الغايون 2، دونك ناخدو في باغ اكزومبل في الديامتر 4. هذه هي السيركل ديالي. عندي 2 بوين، سيركل 2 بوين. باغ اكزومبل عندي هاد اللين هذا، دونك نجي عندي 2 بوين، ناخد هاد البوين هادي افيك هاد البوين. فوالا عندي سيركل 3 بوين، نزيدو بوين تالتة باغ اكزومبل هنا. دونك غادي نجي 3 بوين، بروميي بوين، دوزيام بوين اي تروازيام بوين. فوالا عندي 2 بوين دو طونجونس غايون. 2 بوين دو طونجونس غايون، باغ اكزومبل عندي هاد لا لين افيك هاد لا لين هذا. فوالا وعندي السيركل اللي هي هادي مماسة لهاد لين افيك هاد لين، وكنختار الغايون باغ اكزومبل ندير 2. فوالا هذا هو الغايون ديالي الى لاحظتو. جيب هذا هنا، دونك مماسة ليا لهاد لا لين افيك هاد لا لين. نشوفو يعني لا كوموند الاخيرة اللي هي 3 بوين دو طونجونس. يعني عندي باغ اكزومبل لين هنا مماسة 3 ديال لي لين، وعندي لين هنا، وعندي لين هنا. دونك غادي يجي فوالا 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 كيما لاحظتو معايا. الفرق ما بين 3 بوين دو طونجونس و 2 بوين، هاد 2 بوين كنختار انا اللي كناخد الغايون ديالي. فوالا و 3 بوين كيكون عندي 3 ديال لي لين، يعني خصهم يكونوا مماسين داك السيركل. داك السيركل خصو يكون مماس 3 ديال لي لين. فوالا هادو هما لي 3 لي كوموند. كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم، ودعمونا بلايك.